نشأة أكرم الفنان هذه وين أحمد وجول الله. احنا قلنا من أجمل وأجمل الأهداف وهذا الهدف ما ليش. يا سلام يا سلام من طينة الكبار يا سفاح، من طينة الكبار يا سفاح، من أساطير كرة القدم. عطها برازيلية هذه ولا هند؟ برازيلية هذه ولا هند؟ لا لا برازيلية يا يونس، برازيلية يا يونس في اللقطة الماضية. نعم يعيد الزمن. هذه لهوار المتألق، هوار على طريقة الكبار، جول جول. هدف الموسم، هذا هدف الموسم عبر القارات. هذه يا هوار عبر القارات يا هوار. شوف من وين لعبها، لعبها من العين للشارجة، هذه لعبها من العين للشارجة، من هناك من مدينة العين إلى مدينة الشارقة. هدف قوي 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 وهدف عالمي. المرة لموري، قطع للكرة في المنتصف، نشأة أكرم، الله، جول للفنان، هدف للفنان نشأة أكرم. Müthiş bir gole imza atmıştı Ali Adnan. Geliyor şimdi Ali Adnan. Çok sert vurdu. Harika gol. Mükemmel bir gol Ali Adnan. Iraklı'nın fırtınası devam ediyor Spor Toto Süper Lig'de. Yaşandı dünya. الحسين سعيد الدرجال علي من عطف على شوت يا الله اكبر الله شوت حلوه درجال درجال حلوه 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 من كره ماخوذه شوف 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 درجال شوف درجال شوف يحط على صاروخ حلوه شوف جول فعلا العراقيين انهوا قبل الجول هدف فعلا. والعكسية ولد يا لعيب يا كبير، الله عليك الله عليك، تسلم رجليك يا حبيبي. درغام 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 درغام، مفيش كلام، درغام تعظيم سلام. كرة ايه، متعة ايه، تكتيك ايه، هدف عراقي، الله عليك الله عليك. اي جملة، اي انتاج، اي ابداع، اي ابداع. كرة القدم كما يجب ان تكون. لسه بقول لحضراتكم مهاراتكم، سرعتكم، برغم صغر سنهم لكن خبراتكم. Cracky.